السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نوريكم lève-quatre وجه. كاين طرد صغير راه خرج، غادي نوريكم كيفاش غادي نعمروه، وفي تالي حين تاني كنعمروه ونعطوه دعم. هاكا بسم الله. تاع stock انا من بعد نعاود فين نخدموه. مفيش عند مخزون فيه حضانة، معليش نبدو حضانة فيها بعض المخزون. شوفوا هنا هذا نسكروه نمشيو نخدمو الصندوق. كيفاش انا صيدته؟ ها؟ صمد. ها شوف دوك نوري لك. ها شوف وين خرج. شفت وين خرج؟ وشو واش عاد عطيني الساعة باش نوخر هاد الصور باش نعمروه. هذا راه باغي يقلع، عطيني الريشة. في بلاصة صعيبة حتى ودوك نعمروها ان شاء الله. ها صعيبة parce que في المناطق الساحلية يكون كاين الريح بزاف، يعمل ديما يضرب لتحت، ما يضربش كيما المناطق الداخلية. يمشي الكار. راح نخرج في بلاصة صعيبة كاع ما تجبرش من تدخل لها كاع. شوف يمشي الكار. السلام عليكم ورحمة الله.